مساء الخير، مساء النور، مساء الفرحة. جيتكم بفيديو جديد ووصفة جديدة. هاد الوصفة ما كنتش حنحطها دوكا، بصح متتبعة عندي قالت لي تعيشي حطيها، alors على جالها راني حطيتها. نقول لك حبيبتي راني حطيتها لك. شوفوا هذه التحلية بزاف بزاف بنينه، تحلية الورشات. شوفوا من غير verrine، من غير والو، كلش راح نخدموه باليد، وتحليه اقتصادية وبزاف بزاف بنينه، تقدروا تستعملوها كمشروع روعه، même لسهرات رمضان راح توالم بزاف، وشكلها présentable يهبل كما راكم تشوفوا في الفيديو. قبل ما نبداو نصلوا كامل على النبي عليه الصلاة والسلام، ونجوزو نشوفوا la recette تاعنا. كيف كيف عندنا نص لتر تاع حليب، وراح نزيدو عليها paquet تاع flan نواره، هذاك ال goût تاع ال fraise. هاد التحلية قلت لكم اقتصادية بزاف روعه. شوفوا نزيدو عليها paquet نواره، هذا flan fraise ولا اي نوع حبيتوه، ماشي اي نوع، اي نوع، ماشي اي لون، نديرو هكا goût fraise. وزيدو زوج مغارف كبار سكر وزوج مغارف كبار مايزينا معمرين مليح يكونوا. نخلطو هكا بارد في بارد مليح باش هذيك المايزينا تاعنا ما تتحبب لناش، ونحطوهم فوق النار حتى يتقال لنا هذاك الخليط، يعني حتى يعقد لنا. شوفوا هنا بعد ما عقدت لي نفرغها في اناء اخر ونغطيها بال papier film هكا en contact من الفوقه، ونحطها في الفريجيدير تبدا تبرد لي. من الاحسن ابداو بهاد الكريمة باش تبرد لكم بزاف. ونجو نديرو البسكويت تاعنا اقتصادي تاني، غير بحبه بيض وراح يقطع لكم كمية كبيرة ما شاء الله. يعني ديروا به هاد les verrines شحال حبيتو. نديرو حبه بيض، 100 غرام تاع سكر، ونخلطو غير بال fouet. شوفوا انا راني نقلشتكم بالوصفات السهلة والبسيطه والسريعه. نحبكم كاع تقلشوني ب les j'aime وب les commentaires. دوك اهبطي حطي les commentaires شباب كيما نتيا و partagez هاد la recette، نحبكم بزاف. وزيدوا 80 غرام تاع زيت ولا 80 مليلتر تاع زيت، وزيدوا عليها 100 غرام تاع حليب هكا غير بال fouet، وخلطوا حتى يذوب لكم هذاك السكر تاعكم. اللي تحب دير ال batteur لها ذلك دير، انا حبيت نسهلها لكم بزاف. ونخلطو نخلطو ونحركو نحركو، وهنا نزيدو الفرينة. شوفوا قلت لكم هاد التحلية راهي بالتدقيق، نزيدو 120 غرام تاع فرينه دفعه واحدة، والخميره paquet تاع خميره تاع الحلوى، وخلطي خلطي ودخليها لل four على 180 درجه حتى تطيب لك وتحمر لك. هاد العملية سهلة وعاديه. هاد التحلية قلت لكم بزاف اقتصادية، والله غير روعه روعه ما شاء الله. وال goût صدقوني تعطولها، يعني تحسي شغل فيها بزاف مكونات وهي حاجة بسيطة tellement بنينه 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 بزاف بشهادة الجميع. يعني انا شفتو راني درتها في l'anniversaire تاع بنتي، كامل عجبتهم وكامل كلاوها بزاف. هنا نجو les verrines، نحكمو papier guitare تاعنا، شريته من عند اللي يبيع دوزان الحلوى، يدير 15,000 وقيله، فيها متر ولا والله ما على بالي هكذا، يعني ماشي غالي، ولا 5000 نسيت، سمحوا لي عبالكم بلي راسي شوية ينسى. وحكموا قيسوا بالطابع هذاك اللي راح ديروا به، يعني حجم اللي راكو حابين ديروا به les verrines. شوفوا انا كيفاش درت، حكمت هذاك، يعني الصورة راهي تعبر لكم، حكمت هذاك الطابع تاعي اللي نحوس ندير هكا قيسو ونقطع. يعني احنا من الاحسن يكون واحد يعاونكم. انا كانت بنت لوستي حبيبتي ربي يحفظها كانت تعاون فيا. شوفوا قطعت بهذا الشكل، ومن بعد نحكمها بسكوتش، ولا لا حبيتو ديروها بال pistolet، بصح من الاحسن سكوتش، انا عجبتني بسكوتش خير. وانتوما شوفوا واش يساعدكم. من كيلو مليح راح تاخذ لكم. شوفوا هذه التحلية بسيطة جدا، هنا برك راح تاخذ لكم وقت. اللي حبت ديرها directe في les verrines ديرها directe في les verrines، بصح هكا راح تجي شابه بزاف. هذه هي العملية الوحيدة في هذه التحلية اللي هي واعرة، هاد ماشي واعرة، تاخذ الوقت، لازم تكون عندكم الصبر. نجيبوا الكيك تاعنا بعد ولا البسكوي بعد ما طابلي، شوفوا شحال يجي هشوش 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 يهبل. بالعقل عليه ديروا هذاك سيسوه برك، ديروا قطعوا ب la pièce تاعكم هذيك، ومن الاحسن يكونوا عندكم هذوك تاع ال pâtisserie parce que حطيح لكم من تحت، وديروا بهذاك الشكل. هنا من جهة كنت مطلعه la chantilly، ديروا حوالي زوج ملاعق كبار هكذا معمرين مليح، دخليهم في هذيك التحلية تاعكم. يعني هنا درت برك ماشي وزنت ولا، parce que كنت دايرة quantité تاع la chantilly على جال ال pâtisserie وكامل على جال الكيك تاعي. Alors نحيت زوج معالق كبار كيما شفتوا، وعاودت ضربت بال batteur كلش، راح تعطيها هاد الخفة بزاف. ومن بعد شوفوا هنا ما شاء الله ما شاء الله، شوفوا هنا كنت درت معكم وحده ولا زوج، ما تشوفوليش الدنيا مغنجقه من اللور، راكم تعرفوا كي تكوني توجدي يدمنا يدمنا على بها راهي هكا الحالة، وانتم خياتي. Alors هنا راني نشرب فيها بال sirop اللي درت فيه كاس تاع سكر بزوج كيسان تاع ماء، بعد ما بداو يغليو حسبت لهم ربع ساعة وطفيت عليهم. ونديرو الكريمة تاعنا في la poche ونديروها بهذا الشكل، يعني عملية بسيطة وسهلة والصورة راهي تعبر لكم. نزيدو نديرو طبقه واحدة اخرى تاع البسكوي ونشربوها مليح، ونزيدو من فوقها هذيك الكريمة. هنا تاني لازم واحد يعاونكم، تجيبوا هاد الحاشية في ال rose ولا اللي حبت تبدل اللون تبدل. وهادو المغارف تاني هم يديروا 20 mille وقيله فيهم بزاف تاع ال doré، وقطعوا بهذا الشكل ونربطوه هكذا. ومن بعد تجيبوا nœud دوك نشوفوا ونلصقوهم كيف كيف، الصورة راهي تعبر لكم. هاد الحلية بزاف بنينه، قلت لكم ما كنتش حنحطها دوكا parce que على بالكم دوكا وصفات رمضان وكامل، خفت la vidéo ما تطلعليش. Alors نتوما ديروا لي شوية les j'aime وبارطاجيوها باش تطلع حبيباتي، عاونوني باش ما نفشلش تعيشوا. هنا تجيبوا ال pistolet تاعكم ولا غير بهادي، ذوبوها ولصقوها وانتم تحصلتوا على شكل رائع. même هذاك الورد راهو يتباع هكذا، يتباع يعطيكم هكا شوية quantité ب40,000 عند اللي يبيعوا الورد تلقاوه. وهذه هي التحلية تاعنا في شكلها النهائي، بزاف شابه بزاف صدقوني، والاهم بنينه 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 grave. يعني انا شوفوا ما نحبش نحب شوكولا، بصح هذه عجبتني بزاف، même اللي كلاوها يعني اللي جاو عندي واللي عرفتهم كامل عجبتهم، و genre كملوا les verres نتاعهم. يا اخي تعرفوا même اللي ما قالكش كي تشوفوا كمل ال verre نتاعو معناتها بنينه بزاف. هنا عطيت لكم وصفه بونوس، قولوا لي صحة وحبوني شوية في les commentaires نحبكم. درت لكم وصفه برك بونوس، هاد les magnum cake بطريقتي، يعني ما حش نطول عليكم. هنا حكموا madeleine ولا هذوك les cakes اللي يتباعوا اي نوع حبيتوه، وفتتوه هكا بيديكم، تحبوا شوكولا ولا بيض ما يهمش parce que اللون بعدا حيتبدل. انا اللمسة اللي نديرها شوفوا هنا ضفت بيمو مرحي، اللمسة اللي نديرها ما نحبش ندير غير هذاك الكيك، نحسها تجيني genre معجنه ما تجينيش بنينه. كي نزيدوا لها هكذا هاد الكاطو تولي تبان genre بنيون عفوا تولي تبان genre بنيون. وشنو ماشي عفوا ماشي كيما البنيون تجي طرية و même temps يشد روحها، فهمتوني؟ تجي هايلة روعه روعه روعه. هكا سيوها بهذه الطريقة بزاف هايلة. هنا درت لها chocolat à tartiner، اقعدوا تلموا حتى تحصلوا عليها عجينه تكون طرية في يديكم. زيدوا لموا ديروا، انا كنت درت للامانة يعني درت هكا chocolat à tartiner ومن بعد زدت لها شوية تاع الكراميل، هكا يعطيك واحد ال goût مخالف. قلت لكم هاد الوصفة زيادة برك، حبيت نوري لكم هكا شوية تحضيرات. هذا واش حطيت لكم، كنت حابة ندير لكم ال cake design بزاف طلبتوه مني، بصح شوفوا مازالني شايفه روحي ما رانيش هو البنه بنين بنين روعه، بصح الشكل la finition مازالني شايفه روحي ما رانيش genre parfaite فيه ولا باش نحطه لكم. لازم نزيد نطور من روحي، نزيد نتعلم اكثر باش نقدر نعطي لكم يعني نعطي لكم عفسه بزاف شابه. même يسحق بزاف دوزان، يسحق بزاف تاويل، وانا ما عنديش مازال ما كملت شريت كامل دوزانو. هنا درتو شوفوا بعدا تشوفوا في الاخر درتو بوسائل بسيطة بالموس بعفايس هكا كامل عندنا في الدار. وقولوا لي رايكم نتوما في الكيك، عطوني رايكم كان عجبكم بزاف انستغرام، اخلوا لي رايكم هنا تاني. اقعدوا غير تزيدوا هاد العملية تاني لازم لها صبر، تقعدي غير تزيدي حتى تحصلي على هاد الوسم. نعتذر على الاضاءة، هنا راني في الليل. نوجدهم بهذا الشكل في ال moule تاعي وحطوهم في الفريجيدير يبردوا، ومن بعد كلاصيوهم. انا كلاصيتهم بشوكولا بيضاء، والتزيين ما وريت لكمش لانه تزيين بسيط. وسمحوا لي قلت لكم هاد الوصفة بونيس، يعني كنت نجري نجري يدمنا يدمنا يدمنا، surtout كي تكوني وحدك تخدمي ما عندكش اللي يعاونك، اكو تعرفوا ودراري الله يبارك ما شاء الله والتربية. Alors سمحوا لي، هذا واش قدرت ندير لكم مقتطفات. كنت حابة نزيد ندير لكم نوريكم الكيك كيفاش حشيته من الداخل وكيفاش هو. شوفوا انا واش راني نقول لكم على الكيك، بلي من برا اللي ما نقدرش نوري لكم puisque ما رانيش شغل ما رانيش متاكدة من روحي 100%. ما رانيش، راني حابة نزيد نطور اكثر باش نعطيكم صوره جمالية بزاف شابه ولا غلطه كما يقولوا، فهمتوني؟ C'est pour ça. بصح من الداخل واحد البنه، يعني واحد la génoise، واحد الطراوه، كامل عجبهم ما شاء الله. يجي بزاف بنين. يعني دايرته شحال من خطره، هاد الوصفة تاعي المعتمدة ونشارككم بها ان شاء الله كاش نهار. هنا سمحوا لي يعني نكثر الهضره. هنا شوفوا هادو هما les magnum cake تاعي، حنا تحطوهم يبردوا في ال frigidaire، و chocolat زدت لها l'arôme تاع ال fraise شوية قطرات، وراني نقلاصي بهذا الشكل. وهاد العملية تعرفوها كامل. دوك نروحو نشوفو كيفاش وجدت. يعني هذه حفلة بسيطة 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 بسيطه، ماشي même pas حفلة، بيناتنا هكذا، حبيت نفرح بنتي ودرتهم. شوفوا هنا تاني كنت درت les pops cake، يعني بنفس الوسمو. وهنا هادو واش شريت، مشتريات بسيطة تاني برك للتزيين، راني نوري لكم. هذيك تاع happy birthday دير 25,000 وقيله 35,000. هادو لي يجو فوق وشوية بالونات هكذا. وهذا هو اختاريت thème rose ou doré وحطيت la nappe تاعي في ال rose. هادو هما بعد ما زينتهم، اعطوني رايكم، كتبت لها فيهم اسمها. هادو les cupcakes تاني وصفه بزاف هايلة راني حطيتها انستغرام. هادو التحلية تاعنا اللي كان ليها شرف كبير وكان ليها حصة كبيرة اليوم في الفيديو. وهذا هو الشكل في النهاية. اضحكوا عليا، عبالكم بلي ما فيلميت كامل هكذا لليوتيوب، فيلميت غير الانستغرام. هذا واش قدرت نقطف لكم، ما فهمتش وين كان عقلي. هذه هي الكيك تاعي اللي قلت لكم عليه. وزيدوا خلوا لي رايكم وتعليقاتكم من تحت. نتمنى ان شاء الله هاد la vidéo تكون عجبتكم، واني خليت لكم تصاور في الاخير كملوهم للاخر للحق لهنا واسمعني. نقول لكم شكرا على حسن الاستماع، شرفتوني ونحبكم بزاف. ابقاو على خير وكملوه كامل للاخر الفيديو، بلاكو تروحوا منا ولا منا، وبارطاجيوه s'il vous plaît تعيشوا باش تعاونوني باش تخلوني نمد كتر، sinon نكره ونولي ما تهديد هذا sinon نكره نولي ما نحطش. Alors هو التفاعل هو اللي يحفزك، هو اللي واسمو، وعلى بالكم دوكا التفاعل راهو نقص partout. Alors عاونوني شوية حبيباتي، نحبكم بزاف، دمتم في رعاية الله وحفظه، تهلاو لي في روحكم.